صوت الصحافة، نبض الخبر. الركراكي: أتحسر على وضعية زياش وحظ الشيبي سيء. قدم وليد الركراكي مدرب منتخب المغرب إشارات واضحة لما ستكون عليه قائمة أسود الأطلس في أفريقيا المقبلة، وهو يضع النقاط على الحروف بشأن وضعية بعض اللاعبين المهمين، وعلى رأسهم 3 لاعبين شاركوا في مونديال قطر، يتقدمهم رومان سايس القائد وحكيم زياش الهداف الحالي، إضافة لسفيان بوفال لاعب سانكيلواز. ومن المقرر أن يستضيف المغرب نهائيات كأس الأمم الإفريقية في الفترة بين 21 ديسمبر 2025 و18 يناير 2026. وكشف الركراكي عن موقفه من عدم تعاقد زياش مع أي نادي، وقد تعقدت وضعيته بعدما راهن عليه مدرب المنتخب المغربي قائلا: يحبطني وضع زياش لأنه عميد وهداف ولاعب بثقله قدم لنا الكثير، لقد كان وما يزال حاضرا ضمن حسابات القائمة الموسعة. وأفاد الركراكي: للأسف تمنيت لو أن زياش عثر على ناد للعب معه في الفترة التي كانت متاحة أمامه، إلا أنه أخلف الوعد وما علينا سوى الترقب. هي وضعية استثنائية ومختلفة عن وضعية اللاعبين المصابين. صوت الصحافة، نبض الخبر.